الولد فين يا عمر؟ يا ترى بقى عايش معاك هنا؟ ولا مخبيه عند حد تاني؟ حمزه بيه، انت فتشت الدولاب، فتشت الحمام، وناقص تفتش البدله عشان تتاكد ان مفيش حد هنا. ده انت مش شاعر بس، انت كمان كوميديان. ايه البدله واسعه قوي كده؟ احيانا بتبقى واسعه على ناس. لم نفسك يا عمر واتكلم كويس. مش معنى ان انت كنت بتطلع الاول على الدفعه انك احسن مني. أنا كنت بفكر بشكل مختلف. اللياقة مش كل حاجة. مش لازم الظابط يبقى قناص كويس أو فيتنس. الظابط مخ يا عمر مش عضلات. شربت الشاي يا حمزة؟ الولد فين يا عمر؟ ولد مين يا حمزة؟ عايزك تجهز للخروف بكره. عندكوا ايه؟ عقيقه. عقيقه؟ ايوه عقيقه. احلى خروف هيروح لبابا بكره الصبح، احلى خروف من عم عمر. عقيقه عقيقه، ما نعمل ايه؟ عقيقه. سلم على بابا. ماشي. عقيق. ها يا حمزه، اعمل لك شاي تاني ولا يا دوب تروح؟ صح، يا دوب اروح. بس عايزك تفتكر قوي يا عمر ان انا جيت لك بشكل ودي. كده بقى مجيتي ما جاتش على الفاضي. فين يا سلطان؟ طه تكتب يا عم تخليها خدني. اهدى يا حمزه، اتجننت يا عمر ولا ايه؟ انت عايز تمنع رجل امن عن عمله؟ انت عارف عقوباتها ايه ولا نسيت؟ اهدى يا حمزه وتعالى نتكلم بالعقل. احنا لسه هنتكلم. اوعى من وش، اوعى تفتكر ان نسيبك تاخد سلطان وانا واقف اتفرج. اوعى بلاش يا حمزه، اوعى بلاش يا حمزه، بلاش.